طيب دلوقتي انا كنت حاولت اعمل اللي هو جوجل بوكس لو تعرفوها علشان تكون واي اوف كوميونيكيشن ما بين بعض، يعني لو حد عايز يشير اي حاجه او لو مثلا لو عايز ادخل اشوف يعني ابعت لكم لينكس او ماتيريال عامه يعني بعد كل سيشن. فبس خلينا نبتدي الاول بان احنا نقول يعني ننزل الموضوع ده. عايز بس اتاكد بس ان هو شغال، لان انا اول مره اجرب الموضوع ده. فكرنتلي ساعه لما انا عملت انفيتيشنز محدش جايب الانفيتيشنز. هو اوريدي يعني محدش جايب الانفيتيشن، بس I just want to make sure في حد جايب اي حاجه عن لو لو حتى نزل اوت يعني لو ينفع. طب حمزه موجود مثلا كده حاجه بس انا ان شاء الله بس لازم نجمع ماشي. مش عارف كنت عايزه اقول لك لازم معاه، بس مش عارف اقدر ابقى معاه في ممكن تحط ايه بس مش عارف يعني الموضوع بس. طب اقعدي كده جربي. اطلعي كده قربي استنى كده. ايه؟ اسم مميز قوي. طيب مش فاكر اسم المميز بس تقريبا لو كتب لك سفريه الاي ار اس بالكومبس انا محتاج جدا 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 على بس اكون اعرف اكتب كلمتين جيرمان جابانيز وشباب
الفكره ان انت تبدا محتاج بس نظام كده حاجه كده اسمها problems in the future artificial features for currency libraries future collected in the time course اللي هو الكرسي بس methodology عمال ادور فيها مش لاقيها كل راح فين لما نعرف ممكن بس مش ينفعش عليا ما تقدرش تقول مش هشيل الناس اللي هي في الانفيتيشن ولا عملت هو انا بفكر في الموضوع على فكره يعني في اي حاجه جت ولا ايوه صحيح عشان انت عندك 269 صفحه اصلا تعرف في كتاب الجاب في البوك ستور في مارس انا طبعت هنا رحت جلدت 5 جنيه لقيته بس في طيب يا جماعه اللي عايز يتشيك هو هيلاقيها في الجروبس او يعني هي ما بتديلهاش نوتيفيكيشنز اوكي هي هتلاقوها في الجروبس مش ما فيش اي نوتيفيكيشنز جت بس هتلاقوها يعني مش موجود برضه عندي مش موجوده عندك برضه بص يا جت فكره ممكن ابعت لينك الجروب على الايميل خلي كل واحد يجوين لا بجد طيب بس لازم واحد يعمل سويتش فيو للاي يو سي لان الايميل العادي ما ينفعش طيب فبس فالموضوع ده هنستخدمه علشان عامه يعني كل سيشن تتعمل لازم يكون فيها اوتكم بتاعها وايه النكست سيشن اللي هو يعني ايه الحاجات اللي احنا محتاجينها في ذا نكست سيشن فالحاجات دي هتكون دوكيومنتد هنا علشان هتساعدكم يعني تفولو السيشنز يعني عامة. فبس احنا النهارده هنعمل ايه؟ هنعمل هقول لكم يعني على موضوع اللي هو الام في سي اركتكتشر او ام في سي ستراكشر وهنبتدي نبص ازاي احنا نشغل يعني فيرست ويب ابلكيشن يوزنج جانجو وبعد كده هنلعب بقى فيها يعني هنفضل شويه نزود فيتشرز يعني حاجات كبيزكس يعني في الاول وبعد كده بس يعني بعد كده نخلص السيشن نكون يعني خلصنا حاجات معينه وبعد كده in the upcoming sessions هنقول بقى ايه الحاجات اللي هي how we can go further beyond the basics يعني. فبس هو بس الفكره كلها انا يعني في كام واحد عمل انستليشن للجانجو او جرب يلعب فيه او كده يعني مش مشكله لو مفيش حد بس هو المفروض نزلته بس مش عارف أوكي. ما جربتوش يعني بالظبط ما هو المفروض النهارده يعني هنشغل الجانجو فاي وود ريكومند ان انتوا برضو تجربوا من ناحيتكم وتميك شور نفس اللي هو شغال برضو من عندكم علشان لو عايزين تجربوا اي حاجه يعني الموضوع هيكون it seems easy يعني اللي هو الموضوع بس الواحد يفضل يبص على اللي بيتقال بس ستيل الموضوع مختلف لو الواحد بيرايت باي هيز اون هاندز يعني فبس ستارتنج بقى بالام في سي ستراكشر برضه معلش سوري حاجه ثانيه يعني
عامة شكل السيشنز زي ما كنت قلت لكم المرة اللي فاتت هيكون معظمه هاندز اون. انا اللي انا هشرحه بس حاجة كده الام بي سي ستراكشر في السريع، وبعد كده هنجت انتو براكتيكال ديتيلز. ف بس في حاجة اسمها ام بي سي. في حد عايز يشير اي حاجة بالنسبة او في ليترز دول بيرينج بال فور اكزامبل، او في اي حد عنده اي فكره؟ اوكي. هي basically MVC stands for Models View Controller. ده مش بس حاجه مقتصره على جانجو، ده يعني زي ممكن تقولوا عليها software engineering methodology او software architecture methodology from which اللي هو يعني people can use it in order to organize their software. هي بتتقسم لثلاث حاجات. الكنترولر ده اللي هو زي راوتر يعني، او زي حد بيدايركت يعني حاجه تروح لفين. بمعنى ايه بالظبط؟ دلوقتي انا عاوز let's say انا جديد في الجامعه وعاوز اروح TBS فور اكزامبل. فانا هروح فور اكزامبل يعني الادميشن، هروح اسالهم دلوقتي انا عاوز اروح الاكس بليس هروح ازاي. فالمفروض في زي ريسبشن يعني، زي في الاوتيلات بيكون في ريسبشن، بيكون في بيقول اللي هو لو انا عايز اروح لكذا، لو انا عايز اطلب السيرفيس دي اروح لفين بالظبط. فده يعني بريفلي الكنترولر هو المسؤول عن كده. الفيوز هو الاكتشوال كونتنت اللي هو يعني بيرجع من الفانكشن او يعني ليتس سي مثلا دلوقتي انا رحت TBS، فانا رحت TBS علشان يعني I would like to order some food. فانا يعني الاوتكم بتاعي او نفس اللي هو يعني البوكس نفسها بكل حاجه بالاكل، هو ده اللي بيرجع. المودلز يعني I think it's not relevant قوي في نفس الانالوجي اللي انا بعملها بالنسبه لموضوع الاكل، بس هو ممكن يعني تفتكروا له هو زي يعني it's the database access. بمعنى ايه بالظبط؟ دلوقتي لو انا دخلت على ويب سايت وبعمل let's say hotmail وبعمل authentication، فانا دلوقتي دخلت على بطلب سيرفيس، كتبت الURL let's say gmail.com. بعد كده بعد ما انا دخلت gmail.com قال لي لازم authenticate. فانا لما انا كتبت اليوزر نيم والباسورد، هو الكنترولر راح ودى الكريدنشالز بتاعتي الفيوز اللي هي هتتشيك whether نفس الكريدنشالز دي صح ولا غلط. فهي هتتشيك ازاي؟ فلازم اللي هي ترجع للداتابيز نفسها. الداتابيز دي دي المودلز هي الداتا عامه. اوكي؟ فالفيوز بيكلم المودلز عشان يريتريف داتا، والفيو يعني بعد ما يريتريف الرو داتا، الفيوز actually هو بيفورماتد in a typical way that is suitable for the user. يعني ممكن تتخيلوا زي ايه بالظبط؟ زي الكيتشن بتاع TBS دلوقتي في رو ماتيريال. اوكي حلو، بس الرو ماتيريال دي نفسها لازم تكون بيكت، ولازم يعني لازم يحصل يعني كوكينج ليها يعني. فهو يعني ده بياخد نفس الماتيريال، وبعد كده بعد ما ياخد الماتيريال ده هو بيعمل لها الريكوايرد فورمات، وبعد كده بيرجعها لليوزر. فهي المفروض اللي بيمشي كالتالي، اللي هو اول حاجه الريكوست بيروح للكنترولر، بعد كده بعد ما يروح للكنترولر بيروح للفيوز. الفيوز بتريكوست الداتا الرو داتا فروم ذا مودلز، وبعد كده المودلز بتريتيرن باك نفس الداتا للفيوز، والفيوز بعد كده بترجعها للكنترولر، واكوردنجلي الكنترولر يديها لليوزر بالظبط. فبس فهي دي مينلي دي الطريقه اللي هي اورجنايز بيها عامه الام بي سي.
بالنسبه للجانجو الموضوع يعني ريفلكتد بطريقه بسيطه بالنسبه للام بي سي ستراكشر اللي هو بيكون فيه زي فايل وممكن اكشلي كذا فايل بس هو يعني في يعني سم ستاندرد لفايل معين هو بيكون بفورمات معينه هو ده بيسبيسيفاي دلوقتي لو انا عايز اروح let's say for example انا عايز اخش على groups.google.com/a/acegypt.edu فهو هيريدايركتني لنفس البيج دي. فهو في فايل اكشلي يعني بيكون في زي ستراكشر اللي هو لو انا عايز اروح لليو ار ال ده هروح لويتش فيوز فانكشن، لو انا عايز اروح لليو ار ال ده هروح لويتش فيوز فانكشن. ممكن اوريها لكم برضه دلوقتي برضه. شايفين كده؟ فبس فهو يعني ده عامة يعني this is not the best example يعني بس ده roughly speaking الموضوع اللي هو دلوقتي انا بديفاين for example لو انا لو اليوزر دخل على URL ده /mix/print/whatever بغض النظر ايه ده هشرحه بعدين يعني فهو بيروح للفانكشن المعينة الموجودة في الباث ده. فهكذا ده بيكون فيه زي فايل كده بتدخلوا فيه ايه اليو ار ال that you are expecting versus هيروح لانهي which file سوري which function. الفانكشن دي بتفيو لليوزر ولا؟ الفانكشن دي اللي هي بتعمل processing للريكوست واكوردنجلي بتريتيرن باك ريزلت. مصطفى ممكن تدي شور اوكي يعني هنا مثلا for example انا اوكي الويب سايت اسمه لو هو اسمه example.com اوكي ده الويب سايت بتاعنا. دلوقتي I decided to اللي انا اخلي example.com/home. فاول حاجه هو بيبتدي كده من الاول خالص هو بيفضل يسيرش هيلاقي اللي فيه هوم هنا سوري هنا هوم. بغض النظر برضو اللي هو السنتكس او الطريقه دي هنشرحها بعدين يعني مش لازم يعني تكونوا عارفين كل حاجه دلوقتي بس كل حاجه هيكون ليها وقتها. هو احنا بندور على ايه؟ دلوقتي انا يعني عايز اوريكم نفس الفلو عامه بتاع الريكوست اول لما يروح لجانجو from the point of اللي هو جانجو receive it until the point of يعني serving الريكوست ده وبعد كده getting back a response او اللي هو يرجع response. فحاليا انا كنت بقول اللي هو في يعني starting from the beginning في فايل هو بيكون اسمه عامه اللي هو URLs ده اللي هو الواحد بيديفاين فيه ايه البوسيبل URLs اللي موجوده في الجانجو ويب ابلكيشن. ودي بيكون عامله زي ايه زي مابينج اللي انا بقول له دلوقتي لو اليو ار ال لو حد اكسس اليو ار ال ده فانا عاوزه يروح للفانكشن دي. فهو it is some sort of mapping ما بين اليو ار ال versus الفانكشن لان في الاول في الاخر ساعات لما الواحد بيكوميونيكيت
مع ويب سايت هو بيكوميونيكيت ثرو يو ار الز، اللي هو بيكتب يو ار ال واكوردنجلي بيخش على الويب سايت، بيكون في مينز اوف انتراكشن ثانيه اللي هو جوه الويب سايت، اللي هو في فورمز مثلا فور اكزامبل الواحد بيكتبها. بس ده بغض النظر عن نفس الموضوع ده هنروح له بعدين. فنبص على سريع. فبس فهو بطريقه ابستراكت هو اللي بيحصل دلوقتي. يعني هو دلوقتي انا عاوز اكسس example.com/home، والويب سايت اللي انا عامله ده فور اكزامبل اسمه example.com، فهو بيفضل يسيرش لحد لما يلاقي هوم بيلاقي اللي هو بيروح لفانكشن اسمها يعني اللي هي موجوده في يعني هي اسمها هوم. فالفانكشن دي فور اكزامبل انا دلوقتي بوريكم بس نفس الموضوع، بعد كده احنا هنبتدي من الصفر تاني. انا بس يعني هنبتدي فريش خالص، بس عايز اوريكم بس الشكل عامه بيكون عامل ايه بتاع الفرز. هو simply يعني برضه this is not the best example، بس this is the يعني ده اللي هو الفانكشن نفسها. بغض النظر هي بتعمل ايه مش لازم تعرفه خالص. كل الحكايه اللي هي يعني هي زي بتدي لليوزر بتريتيرن باك يعني some HTML كود، بتريتيرن باك some certain file لليوزر، اللي هو الفايل ده اول لما ياخده البراوزر بيريبريزنتد على البراوزر نفسه. فيعني بمعنى تاني دلوقتي الريكوست ده راح الكنترولر وداه للفيوز. الفيوز didn't access المودلز وده طبيعي، ولكن instead it got يعني فايل called home vpath ده موجود في الابلكيشن نفسها. فهي اخذته وراحت مرجعته لليوزر. ليه رجعته لليوزر؟ علشان يعني ساعه لما ترجعه لليوزر هو البراوزر يقدر ينتربرت نفس ال HTML كود ده ويقدر يبينه في صوره جرافيكال. عارفين الموضوع ال HTML والبراوزرز وكده. عندي سؤال بس، هو HTML عامة لو ما في كذا pages او كذا files، هو مثلا let's say ان في فايل اسمه home، فايل اسمه مش عارف whatever يعني، فانت بتكونكت ده عن طريق URL وبتكونكت بالفايل على طول. ده حاجه مختلفه صح؟ بالظبط. ده زي intermediate layer بيديلك بيخليك ان انت تعمل processing على نفس يعني على نفس الريكوست قبل لما انت تاكسس الفايل نفسه. بالظبط، هو بيوصل بفانكشنز مش بفايل. بالظبط definitely. فعشان كده يعني انت بتعمل بروسيسنج وات ايفر ايه اللي انت عايز تعمله هنا، عايز تعمل اديشن وات ايفر ايه الكالكوليشنز اللي انت عايز تعملها اكوردنجلي انت بترجع الكورسبوندينج HTML. وده يبقى فايل عادي صح؟ ده هيبقى فايل عادي، حتى مش شرط اللي هو يكون اسمه هوم فيباد، ممكن ان شاء الله اكس واي زد يعني مش عشان بس ابقى فاهم فلو. يعني هو بعد ما بيدوس مثلا على example.home بيروح الدوت ده بيماتش مع اليو ار ال يشوف الفانكشن اللي بيعملها بالظبط، بيعمل الفانكشن وبعدين في اخر الفانكشن دي it returns ال HTML فايل بالظبط بالحاجات اللي already calculated بالفاليوز اللي هو بالظبط. فبس فهو ده يعني مش يعني ده معظم الفيوز شغاله او معظم الفانكشنز دي شغاله كده. في الفانكشنز عاده ممكن اللي هي تاكسس دايركتلي نفس الفايلز دي، او هي ممكن تريتريف حاجه من الداتابيز او تتشيك اجينست حاجه من الداتابيز. برضو مش لازم تعرفوا السنتكس دلوقتي، بس هوريكم يعني an example for this. الابلكيشن دي انا كتبتها زمان خالص بس مش كويسه، بس يعني ده مثلا
هنا يعني هنا فور اكزامبل بعمل ايه؟ هنا يعني بديله اليوزر نيم والباسورد اللي هو وات ايفر، يعني مش لازم برضه تعرفوا ايه اللي موجود، بس هو هنا ده اليوزر نيم وهو هنا ده الباسورد، واكوردنجلي انا بتشيك whether it exists ولا if it didn't exist. فبس بريتيرن حاجه، if it didn't بريتيرن حاجه تانيه. فهو ده يعني برضو it is some sort of function calls، يعني مش حاجه مختلفه تماما عن الكود العادي. فبس انا برضو محتاج هايلايت حاجه يعني مش في يعني حاجه ابارت، يعني عاده في الويب ابلكيشن فريم وركس اللي هي القديمه اللي هي PHP او ASP برضو شويه ASP القديم. هو الموضوع ما كانش it's not that easy to access الداتا from a database. بيكون في some sort of specific language اللي هو ال SQL language اللي هو from which يعني علشان انا اعمل retrieve data من الداتابيز نفسها لازم اكونستراكت يعني زي SQL query، حاجه مش بالسنتكس ده يعني، او يعني سنتكس مختلف تماما، وبعد كده انا ببعته للداتابيز. الداتابيز بترد واكوردنجلي يعني الفانكشن اللي موجوده دي بتريتريف الداتا واكوردنجلي بتبعتها لليوزر. فاللي عملوه يعني الاوثرز بتوع جانجو و several other يعني authors of different web application frameworks اللي عملوه زي abstraction layer. الabstraction layer ده بيعمل ايه؟ الواحد as a developer هو يقال الداتابيز ب unified function calls اللي هو يعني that has the same flavor as the code، يعني اللي هي حاجه يعني اكن الواحد بيمدح function calls اللي هي .objects for example .check session .get active user for example .whatever يعني. فهو it acts like يعني it's a normal code. بدل ما لما انا عايز اوريكم برضو علشان برضو تاخدوا الفكره على ال SQL queries دي شكلها عامل ازاي. مش اللي هي select كذا بالظبط هي دي. فالفكره كلها مشكله الموضوع ده اللي هو يعني لو حد كان لازم بيديفلوب زمان يعني كود في باك اند لازم يكون عارف ال SQL ستيتمنتس دي بالظبط ايه السنتكس بتاعتها، علشان لو هو ليتس سي عايز يريتريف كل الداتا اللي هي from the shop مثلا تيبل. فهي دي totally different syntax from the Python syntax. فاللي عملوه هو simplification، فخلوا اللي هو كل الناس اللي هي بتديفلوب باك اند مش لازم اللي هي تكون محتاجه database administrators علشان يعملوا الموضوع. فبس فاللي احنا هنعمله بقى دلوقتي ايه؟ اللي احنا هنعمله دلوقتي اللي احنا هنستارت بقى from the zero، build our first web application واكوردنجلي هنبتدي بقى نعد on top of it.
طيب يستخدم يعني بي واي شارب او حد يعني ناوي يستخدمه؟ انا نزلت اوكي. بس انا قايل لهم وبعت ايميل ان هم يستعملوا عملت الستودنت 3.4. حلو. انا بس انا مش عارف اذا كان هتريكواير نفس انتوا الستابس دي ولا لا، وعشان كده يعني هو الكريت بروجكت ولا نختار الكريت؟ هو كتب كده ف يعني لو انت تستخدم بي واي شارب مش لازم تعملوا الستابس دي، كل اللي انتوا تعملوه اللي هو كريت يعني اللي هو كريت بروجكت وخلاص. مش كده؟ كريت وبعدين نختار جينجو. اوكي. طب وتجرب كده طيب تران طيب البتاع؟ انا مش عارف. لا انا استعملتها قبل كده. بس هي خليها على 3.4 احسن عشان تستعمل 2.7 صح؟ او 3.4 اصل هو المشكله عشان بس في ديفرنسز المشكله هقول لك ازاي لازم تكون عارف طيب. بس ممكن في السريع يعني طيب. طيب anyway طب انا اقول لكم على حاجه حلوه علشان برضو ما نضيعش وقت لان احنا ممكن يعني ناخد كده وقت شويه دلوقتي اللي احنا نجو اوفر كل واحد يشوف مشاكله في الجانجو سيت اب ونحلها. بس I would prefer ممكن نبوستبون للمره الجايه اللي احنا نكون جايين مثلا في اكزامبل لو حد عنده مشاكل يعني في اول السيشن الجايه يعني نشوفها وتتحل. بس ممكن تكمل نفسه وانا هساعدك طيب يعني براحتك لو مثلا بس هم اوريدي خلاص بيعملوا داون. طيب خلاص حلو قوي. معايا كل حاجه على يو اس بي مش طيب خلاص حلو قوي. انا متشكل كده من الانترنت. هو انت نزلت منه؟ البايثون والجانجو كده كمان؟ هو بايثون المفروض يبقى اوريدي انستولد يعني مع طب انت يعني بتعرف تنزله عشان مش هتعمل حاجه؟ بس انا نزلت اللي هو بي واي تشارم ده زي اي دي هو اي ده بقى بس مهم يعني ماشي. عشان انا مش هتعمل. انا اقول لك على حاجه اليوم يركزوا دلوقتي في الموضوع ده بعد كده ان حتى بعد ما نخلص ونشوف كل واحد ايه المشاكل لان غير كده هيفوكسوا اكتر على كل واحد يحل مشكلته. طيب خلينا ايه رايكم طيب يعني ناجلها لاخر السيشن. اوكي؟ نأجل الموضوع ده لاخر السيشن اللي هو لو حد عنده مشكله في السيت اب نفسه علشان بس نركز اكتر على الاكزامبل يعني اللي احنا. طيب انا دلوقتي هعمل ايه؟ الكوماند ده مش لازم تعرفوه اجان لو انتوا هتستخدموا بي واي شارم بس اتس يوسفول عامه ان انتوا تعرفوا يعني تجات فليفر بالتيرمينال يعني بما انكم سي اس وسي. ففي ده الجانجو فولدر نفسه. اوكي جانجو فولدر ده في فولدر اسمه بيل ده جواه جانجو ادمن دوت بي واي ده اللي هو من خلاله الناس بتعمل بروجكت يعني. فانا عشان اعمل بروجكت اعمل ايه؟ بكتب له بايثون جانجو ادمن بستخدم السكريبت ده وبعد كده بقول له ستارت بروجكت بعد كده ده اسم البروجكت. فبس فهو المفروض
بيعمل كود بس permission. اوكي فكده انا عندي اكزامبل اللي هو الاكزامبل بروجكت هو اوتوماتيكلي عمل كريشن دي. اوكي فانا دلوقتي انا عايز استخدمه، وعشان استخدمه اعمل ايه؟ المفروض يعني الويب ابلكيشن زي ما كنا قلنا المره اللي فاتت دي ده زي كود، بس الكود ده علشان يشتغل بيكون محتاج زي ويب سيرفر. الويب سيرفر ده يعني اجان في كذا فندر موجود، بس for the sake of development Django authors يعني they have created a way to facilitate نفس الموضوع ده، لان السيت اب بتاع الويب سيرفر عامه بياخد وقت. فبدل ما كل حد يجي يعمل ديفلوبمنت بيسيت اب هيز اون ويب سيرفر بعد كده يلينكوا بالويب ابلكيشن فريم ورك، فكل الحكايه اللي هم خلوها في سم يعني في سيرتن كوماند. اول لما الكوماند ده يتكتب فهو اوتوماتيكلي بيفتح ويب سيرفر بيسيرفيس على الويب ابلكيشن اللي هي مكتوبه. فهو الكود ده اسمه هو ده اسمه run server manage.py. هو ده الفايل اللي هو بيكون فيه يعني زي الكونفيجريشنز بتاعت الويب ابلكيشن نفسه. فانا لو انا عايز ارن نفس الويب ابلكيشن ده فانا بكتب run server، فهو هنا بيفتح لي بيقول لي اللي هو دلوقتي it is currently up and running يعني، وهو انت ممكن تاكسسه يوزنج نفس الاي بي ده والبورت ده. فلو انا دخلت على البراوزر دي اول ويب ابلكيشن موجوده. فبس هي دي احنا كده عملنا اول ويب ابلكيشن. فعاوزين نعرف بقى اكتر يعني ايه الويب ابلكيشن دي بتعمل ايه، او هي اوتوماتيكلي هي شغاله ازاي يعني. انا مش فاهمه انت ليه محتاج تعمل الكوماندز دي؟ ليه مفيش حاجه طبيعيه كده زي مثلا اكس كود مثلا تعمل اوكي كرييت؟ ما مش فاهمه يعني ليه كده. اوكي بصي هو في عاده يعني جنرالي سبيكينج يعني في السي اس في يعني في حاجات بيكون ليها يوزر انترفيس، في حاجات ما بيكونش ليها يوزر انترفيس. حاجات زي جانجو هو فيها يوزر انترفيس لان بطبيعه اللي في ناس كتير بتستخدمها. فبس يعني هتلاقي في حاجات كتير برضو. انت سي اس ولا سي ولا سي اس؟ اوكي يعني بايت يعني كل ما انت تخشي اكتر هتلاقي في حاجات كتيره يعني الناس يعني didn't invest in يعني user interfaces خالص، فاللي هو بيقابلك اللي هو command lines ده، فاز ريزلت الناس بتتعود على command lines. يعني اول ما هفتحه هيطلع لي ده يعني؟ لا يعني انا بكلمك عامه. لا لو عاوزه تشتغلي باليوزر انترفيس في بي واي شارم هو المفروض بيشغل. دلوقتي يوسف بيحاول يشغل يعني او بيشغلوا اشتغل ولا اوكي دي برضه ممكن ابعتها. هنا في بالظبط حط في اكزامبل وبعد كده لو احسن لك انت تشتغل في الجبنه ممكن تعمل حاجتين اللي هو في فولدر تاني اسمه اكزامبل وفي مانج دوت يو اي. انا استخدمت مانج دوت يو اي علشان ارن السيرفر. وانا رن السيرفر انا شفت اوكي بتفرجوا على البراوزر. شفت السيتنج ده منين؟ فتحته؟
هو اوتوماتيكلي اطلع لك على انت طول. دخلت لغايه عند جانجو وبعدين رحت داخل على الادمن اوكي. هو بالظبط. المفروض انا برضه هبعت لكم هنزل أنهي الكومنتس دي واحد؟ عشان نزلي بروفيشنال انت ماك اوكي تجربوها من تقريبا عمرو معاه هو قال لك عمرو معاه هو ممكن شغال تعمل هنا. معاه بالظبط. ما تنزلي عشان هي بتاع شغال على لوكال هوست على بالظبط. خمسة 8000. لو عايزين تغيروا كود بتسبيسيفايوا وانا بقول ران سيرفر بس سبيسيفاي هو ممكن تكون عمرو هو مش عايز بيرنها على تعمل بس بس عايزين مثلا 80 في هو حاجة بس تانية محتاج اعملها؟ عشان انا عندي اوريدي سيرفيس فممكن مثلا اخليه 80 9. في حاجة تانية محتاج اعملها؟ عندك واي فاي ماشي. تقريبا اصلا ما يشتغلش علشان يعني ممكن ما يشتغلش عشان انت يكون عندك مثلا فاير وول كونفيجريشن بس anyway يعني اي ثينك ماك اصلا بيبقى عليه واي فاي فبس ممكن سؤال صغير هو ماك اصلا عليه لما اكتب بايثون اي فايل فيه واي يعني يبقى احسن انت عليه بتقول فين بالظبط؟ انت بتقول الفايل ده ران ببايثون في حاجتين في الا الفايل لو انت في let's say مثلا مانجر بايثون يعني ده الانتربريتر بتاع بايثون بي واي. بالظبط بص انا اقول لك على حاجه والارجمنتس اللي بعد بي واي ده الارجمنتس. بالظبط يعني ممكن I'm not sure ده هيشتغل ولا لا وانستول بوث مش هيشتغل بالديفولت سيتنجز وبعديها كلها بسيط هيشتغل بص هو الفكره كلها مانج دوت بي اي هو ده الفايل والراوند سيرفر ودول الاثنين كوماندز لو انت عايز تشيك هو نفس المانج دوت بي اي شغال ازاي just another Python. هتلاقيه بياخد arguments من هتلاقيه بيستخدم ده بيستخدم بقى بتاع تاني لازم هنجو into another file اللي هو which is the management هنشوف الفانكشن دي بتعمل ايه في الارجمنتس فهنلاقي اللي هي بتاخد بقيه الفايل دي كده ف مش مشكلة اه طيب انا عايز اعرف مين اللي تاه مني في حد تاه مني في الموضوع ده او هو يعني الانترفيس صدقني يعني هتساعد يعني ما تقلقيش بس اللي انا قصدي عامه يعني بغض النظر عن نفس الموضوع ده يعني هتتعودي على الكوماند لاينز لان هتلاقيها يعني الواحد بيتخبط فيها في حاجات كتير فبس مين كمان في حد عنده اي اسئله دلوقتي سو فار؟ طيب نبتدي نلعب في الابلكيشن دي شويه. اوكي انا عايز اعرف الفيرجن بتاع بايثون عامل ايه. اكتب بايثون سبيس داش غالبا هيبقى 2.7 عشان الماك بيبقى عليه 2.7 بس انت تبص في هو اتش عم تيجي تعمل نيو تيجي تعمل نيو بروجكت بيقول لك تختار الفيرجن تكتب ممكن تعرف السيتنجز بصوا يا جماعه انا عايز بس اوريكم برضه حاجه ده الجرافيكلي اللي هو الفايلز اللي هي اوتوماتيكلي جنريتد when I يعني when I pressed او when I entered the command اللي هو اسمه start project زي ما انتم شايفين عمل فيه فايلز الفايل ده اللي هو يعني زي configuration فايل اللي هو من خلاله عاوز اديله يعني في حاجات مثلا بكون محتاجه اديله كوماندز فده اللي هو ده الفايل اللي هو مخصوص اللي هو اللي انا اعمل يعني configuration دي او اللي انا ابعت له كوماند عشان يعمل حاجه معينه. example ده اللي هو فيه زي يعني زي basic skeleton
للابلكيشن. البيزك سكيلتون ده اي بي واي سي بالظبط. يعني ما بالظبط زي جافا كلاس كده. بالظبط. احنا نجلكت البي واي سي احنا هنكون interested only in the PY generally speaking. why البي واي سي ده بيكون generated code from البايثون نفسه، يعني ده بيكون السورس كود وده بيكون الكومبايل كود. ف we are not interested ان احنا نشوف السورس كود بتاعت البي واي سي لان it's totally meaningless for us. كل ما احنا نغير في اليو ار الز في اي حاجه دوت بي واي هي هتكون ريفلكتد في البي واي سي. فهتلاقوا اللي هو في بي واي سي فايلز كتيره موجوده بس يعني you can neglect it. فبس فهتلاقوا هنا اللي هو في urls.py و settings.py و wsgi.py. فبس starting مع settings.py. اوكي؟ ده لا بايثون. انا ما فاكره. اه هو ايه؟ هو ده البوينت شاورم ولا لا؟ لا ده مش بي واي شارب. وانتوا مش محتاجين تستعملوا اي دي اصلا، يعني هو بس هيستخدم يعني ممكن تكتب كوماندز في تيرمينال وتأديت فايلز في اي تكست عادي. بص اي حاجه دلوقتي اللي هي هتتعمل يعني انا هعملها من خلال اديتور، يعني انتوا هتعملوا ذا سيم فروم ذا بي واي شارب، يعني هي مش تفرق. يعني انا هوريكم دلوقتي الاديتور، يعني الاديتور اللي انا بستعمله مش الطف حاجه يعني، او مش اكتر حاجه شكلها جميل، بس الجاست جوب دان. اجان مش لازم تعرفوا كل حاجه، بس انا عايز هايلايت حاجه معينه. عاوز هايلايت السكشن ده. انا سوري معلش، بس انا كنت المفروض اقول في الاول حاجه. في الفولدر اللي اسمه example ده settings.py ده بيكون عامل زي ايه؟ ده بيكون زي برضو configuration file بيهولد ال configuration بتاعت الجانجو application. عيد تاني هقول تاني. في الفولدر اللي هو that was automatically generated في 3 files. اوكي حلو. ف settings.py ده ليه هو اسمه كده او ليه هم مسمينه كده؟ basically علشان هو ده يعني زي configuration file. ده عباره عن زي variable وvalue. ده بيعمل ايه بالظبط؟ ده بيقول يعني ده بيقول some configuration parameters. بمعنى ايه؟ دلوقتي for example when I open the file في اللي هو بسبيسيفاي اللي هو is it debug mode مثلا equal to true ولا لا. debug mode equal to true يعني هل هو هيديسبلاي مثلا يعني full error stack ولا لا، يعني اللي هو بيبين يعني اللي هو verbose error ولا لا. في برضه في other configurations بيقول مثلا ايه الحاجات. معلش السكشن ده مهم. فور اكزامبل ده اللي هو بتاع الداتابيز، انا بقول له الجانجو ابلكيشن بتاعتي هتكونكت الويتش داتابيز. is it for example SQLite برضو as I discussed earlier اللي هو في كذا داتابيز فاندر، فهو في اوراكل وفي ماي اس كيو ال وفي بوستجريس وفي حاجات تانية كتير. فهنا بنسبيسيفاي التايب بتاع نفس الداتابيز اللي احنا هنستخدمها والنيم بتاعها. وهنا في further parameters بس هي مش موجوده هنا يعني لان الاس كيو ال لايت ما بيحتاجهاش، اللي هو يوزر نيم وباسورد بالظبط. والهوست والبورت والحاجات دي، لان what if for example the database is not in the local computer. فلازم I specify the host slash البورت بتاعها. فلو في اي حد مش فاهم اي حاجه يقول لي. هو اوتوماتيكلي بيكريت داتابيز دي صح؟ بالظبط. الداتابيز بقى كريتد فين؟ انا شفتها في الفايل بس. بالظبط هي هو ايه بالظبط الهوست والبورت؟ اوكي.
دلوقتي في الويب سايتس عامة في البرودكشن انفايرمنتس بيكون فيه اللي هو الداتابيز سيرفر وفي ويب ابلكيشن سيرفر. هنا لو انا يوزنج نفس الكونفجريشن دي فايه اللي بيحصل؟ انا باكسس بقول له انا عايز اكسس الداتابيز بتاعتي موجوده في الفايل المعين ده كذا في اللوكال دايركتوري. بس في البرودكشن انفايرمنتس عامه الداتابيز يعني is excluded from the web application server. فانا I have to specify for example علشان انا access الداتابيز يعني الاي بي بتاعها يعني بيكون مختلف عن الاي بي بتاع الويب ابلكيشن. فلان هم بيكونوا different servers فبس يعني بيكونوا different computers فعشان كده I have to specify بقول له اللي هو on each database access عايز اروح لاني كمبيوتر موجود. وبرده دي اتب يعني for the production environments عامة يعني الناس بتحاول اللي هي تقلل الديستنس ما بين الداتابيز سيرفر والويب ابلكيشن سيرفر لان كل لما الواحد يعليها كل لما ده يزود ليتنسي على الريكوست نفسه لان معظم الريكوست في معظم الويب سايتس عامة بتحتاج داتابيز اكسس. فتخيلوا مع كل database access you access another server in order to retrieve the data from and يعني after you acquire the data بتreturn back. فنفس التايم ده لازم يكون قليل قوي فعشان كده بيحاولوا ان هم يقربوهم عن بعض. لكن مثلا يعني تقريبا ما فيش حد بيعمل اللي هو كيس اللي هو مثلا السيرفر مثلا في سنغافور وعاوز يخلي الداتابيس مثلا في مصر مثلا. ف يعني at least it would add for example 2 seconds for each single request. that's a huge يعني mistake يعني. انا بس دلوقتي يعني بنوضح بطريقه يعني superficial نفس الفايل ده اللي هو قلنا فيه اللي هو فيه داتابيس ده اللي هو الانترستنج لينا دلوقتي مش مهتمين بالباقي. مهتمين برضو باللي هو الديباج ايكوال لترو او ديباج ايكوال فولس اللي هو بيبين اللي هو هل انا عايز اوري ايرورز ولا لا يعني. لان في ساعات في البرودكشن انفايرمنتس انا ما بكونش حابب ان انا اوري ليتس سي اللي هو هوريكم شكل الايرور عامل ازاي. دلوقتي مثلا السيرفر ده انا جربت ان انا اعمل كذا. سوري انا مش هو بيقول لي بيج نوت فاوند وبيقول لي اللي هو البوسيبل دايركتوريز هو سلاش الف. انت مش عايز تشتغل بالظبط فعشان كده لو انا عملت ديباج بالظبط Do I have to rerun the server? In most cases yes. Did you save? هي بقى دي المشكلة. دي المشكلة اللي I can save but it's okay.
لازم تعرفوا ده مش allowing all hosts بالظبط. ده بص يعني لو بتحب نسكيب دلوقتي هو مين يعني لو اللي انا بقول له اللي هو يعني جانجو فيه يعني زي added security layer اللي هو اللي انا بقول له يعني let's say لو انت عندك سيرفر والسيرفر ده موجود let's say فيه 10 ويب ابلكيشنز فانت مش عاوز مثلا اللي هو لو حد لو انت عندك مثلا اللي هو الويب ابلكيشنز دي اسمهم واحد اسمه example1.com وexample2.com وexample3.com فانت عاوز اللي بيأكسس example1.com هو he only access example1.com web application ف you can specify اللي هو تقول له اللي هو example1.com هو يعني ما تخليش example2.com هو access بتاعه فانت بتوايت ليست في النص دلوقتي انا بقول له اللي هو accept all هو الجافا اصلا مش فده اللي بيظهر لا فبس يعني ما بيظهرلوش اي حاجه بعدين هاي انستول في كيف الابلكيشنز عندنا I think ان انا طيب خلينا تحبوا نعمل سمبل كالكوليتر او تعالوا بس نشرح حاجه وبعد كده نشوف ايه how can we get far اقول لكم تعالوا تدوس على اللينك تدوس على اللينك سهلا ايه الاخبار اعمل داونلود انت خلاص نزلتيه؟ ايه طيب يا جماعه هو ايه المشكلة اصلا باي شو؟ ان انا ما عنديش جافا طب استنى انا هنشوف معايا طيب احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ عايزين نعمل ايه على الويب ابلكيشن دي اي حاجه في السريع كده انا عندي فكره يعني بس يعني في حاجه بس لو عايزين تضيفوا حاجه ايه؟ اوكي هو قال ايه؟ حلول لا بقى في حاجه كومبلكس كده يعني كالكوليتر زي ما انت قلت اوكي بس هو هينبوظ 3 حاجات لسه هتختار تعمل تمبلت فايل ريفيو ويو ار باتن فده يعني لطيف طيب خلينا نبتدي طيب بهرول بعد كده نديفلوب ات فيرذر عشان ننكلود الكالكوليتر اوكي طيب انا هنا ايه اللي انا عملته بالظبط؟ اللي انا عملته I started to open نفس urls.py اوكي حلو؟ urls.py هو موجود اوريدي بري ديفاين في السلاش ادمن دي اللي هي زي الادمن بانل اللي هو من خلالها انا باكسس الويب سايت فانا هقول له هنا سيبكم برضه من الحاجات دي انا مش فاهمه اي حاجه بتحصل اوكي ما I didn't yet explain دلوقتي هنعمل ايه؟ هنعمل هو الكلام ده جاهز مكتوب يعني ده اوريدي ده جاهز يعني ده كان كده انا ما كتبتش حاجه من عندي وده اوتوماتيك جنريت انا كل اللي انا عملته اللي انا زودت بس اللاين ده لسه مرتبط لسه ما كملتوش يعني دلوقتي هنعمل ايه؟ هنعمل يعني فانكشن او يعني احنا الاوتكم بتاع نفس الاكزامبل ده ايه؟ يعني اللي احنا ناكسس الويب سايت ويطلع لنا هلو اوكي يعني ليتس سي احنا عاوزين عايزين ناكسس اليو ار ال ده وهو هيطلع لنا هلو اوكي حلو فمن هنا هنديفلوب ات فيرذر ونديله انبوت علشان يتيك تو نمبرز فور اكزامبل وياد ذم توجذر بقى ونعمل وات ايفر فبس عشان نعمل الموضوع ده زي ده نعمل ايه؟ هنعدل اليو ار الز اوف بي واي دي حاجه ستيب نمبر 1 ستيب نمبر 2 ايه هي؟ اكتب بقى بالظبط هنكتبها in a separate file اللي هو it will be called by compression reviews اوكي؟
بعد ما نكتب الفانكشن اللي هو اللي هي في الفيوز دي هنخليها اللي هي ريتيرن باك نفس الهلو. وبعد كده خلينا اوريكم ايه الستبس ده. فحاليا انا هاخد نفس اليو ار ال ده كده وهقول له everything يعني لو اليو ار ال بيماتش سبيسيفيكلي نفس البتاع ده. هو برضه هنرجع للسنتكس اللي هو ده ايه، ده مش لازم دلوقتي خالص، بس يعني هنتكلم عليه بعدين. هو ده بايثون يعني اللي احنا بنكتب فيه؟ ده بايثون، يعني ده احنا بنكتب في بايثون. فبس فهو الفكره كلها دلوقتي اللي انا بسبيسيفاي بقول اللي هو لو اليو ار ال هيهت او هيماتش اللي هو هلو ايفري ون، فانا هاكسس الفانكشن دي. الطريقه دي نفسها لو انتم شايفين في اللي هي الباور ساين واللي هو الدولار ساين والحاجات دي هاز سبيشال مينينج. انا مش عايز اتكلم عليها دلوقتي لان ليها توبيك تاني، بس هي يعني هي اسمها regular expressions. regular expressions يعني بتديفاين عامه يعني الرول اللي هو اللي انا هماتش بيها. بمعنى ايه بالظبط؟ انا ممكن هنا سبيسيفاي يعني اقول انا عايز اماتش اي حاجه that starts with ABC that ends بقى with whatever ايه بقى، بس انا اهم حاجه عندي that starts with ABC. دي بالظبط دي اللي هي start ودي اللي هي end. let's say اللي انا عاوز يعني اماتش اي حاجه that ends with YZ. فدي ليها some special format مش لازم نجو اوفر دلوقتي لان احنا ما اعتقدش ان احنا هنحتاجه دلوقتي. لما نحتاجه هقول لكم ايه الموضوع. في لينكس برضو ليها علشان دي يعني they are references او there are references يعني للحاجات دي اللي هو whenever اللي هو الواحد بيكون عنده مشكله بيفيدباك ليها وبيتشيك. ما فيش حد يعني بيحفظ كل الرولز بتاعت الريجولار اكسبريشنز. وانا قبل كده برضه اشتغلت ب ASP.NET كان ممكن تبعت بارامترز واليو ار ال. بالظبط في برضه الموضوع ده موجود. فده برضه اللي هوري لك ايه شكله عامل ازاي. فخلينا نكمل الاكزامبل ده. دلوقتي كله عارف انا بعمل ايه دلوقتي. يعني بالظبط اللي انا عملته دلوقتي اللي انا سبيسيفايد اليو ار ال بقول هيبوينت لاني فانكشن. الفانكشن دي موجوده ولا لا؟ مش موجوده بالظبط. فانا هنعمل معلش انا التيرمينال بقى عشان عندي مشكله في الشوش. هو الفايل يتسمى views.py. ممكن تسميه حاجات تانية بس باي كونفنشن يعني اللي هو يكون اسمه views.py. هيداونلود جاي دلوقتي ويعمل كل الفايلز اللي هو هقول لكم دلوقتي ايه هو اللي انا بكتبه ده. خليني بس اكتبه. دي هنا الفيوز فانكشن. الفيوز فانكشن اللي اسمها هو انا خليتها اللي هي كل اللي هي بتعمله اللي هي بتريتيرن اللي هو الهلو وورلد. ال HTTP ريسبونس ده يعني ده زي اوبجكت بيريتيرن باك. انا بديله هنا السترينج وهو بيرجعه للويب ابلكيشن للويب سيرفر والويب سيرفر بيرجع له للبراوزر او للكلاينت.
كده احنا all aligned ولا في مشكلة ولا؟ لا انا لسه بقى اجان مش لازم يعني مش لازم تعرفوا كل حاجه، يعني اهم حاجه اللي انتوا لازم يعني الكونسبت اتسلف لازم يكون موجود بغض النظر اللي هو اسامي الفانكشنز اسمها ايه، السنتكس نفسه عامل ازاي، ما اعرفش ايه الحاجات دي كلها يعني يعني قليل يعني مش يعني في طبيعي يعني اللي هو الواحد ما بيركزش عليها في الاول يعني unless لو هو بيكتب الكود بيبتدي يركز فيها، بس اهم حاجه الكونسبت، فالكونسبت يعني لو هو مهروش فخلاص فانتوا هتشيل الكونسبت مش كده؟ اوكي طيب عايزين نروح التايتل بتاعك. عاوزين بس نعمل الديباج مود. زي ما انتم شايفين بس يعني انا عاوزكم تخليكم معايا في كل ستيب بعملها. انا جربت مثلا اول بعمل ريكوست دلوقتي اداني سيرفر 500 فليه اداني كده؟ المفروض اللي هو يديني ديسكريبتيف ايرور علشان انا عامل الديباج ايكوال لفولس. فانا دلوقتي انا هعمل ديباج ايكوال لترو وهشوف المشكله اللي انا عملتها فين. هي 500 دي معناها ايه؟ 500 internal server error يعني حصل مشكله في الكود المكتوب فالسيرفر بس لو بيرجع زي جينيريك ايرور لليوزر بيقول له هو يعني بيقول له هو حصل internal server error في الويب ابلكيشن، فده معناته اللي هو في مشكله من ناحيتي. فانا حاليا اللي انا هعمله اللي انا هخلي يعني هخليه يعني يوري لي ايه المشكله. دي شكل الايرور بقى اللي هي عامه موجوده دي هتلاقوها بقى كتير قوي هتحبوها جدا. هنا بيقول اللي هو no modules named views. فتيبكلي يعني المفروض بغض النظر عن نفس الايرور دي اللي بيظهر ايه بالظبط، اللي بيظهر اللي هو يعني بيظهر فوق بيقول ايه يعني دلوقتي let's say هشرح لكم الموضوع في نفس الوقت. دلوقتي لو في فانكشن 1 بتقال فانكشن 2 وفانكشن 2 بتقال فانكشن 3 let's say. فاللي في الاول خالص اللي في الكود اللي هو في الاول بيوريكم ايه الحاجات اللي هي في التوب اوف ذا ستاك، ايه السورس اوف ايرور جه منين الاول، ايه يعني فانكشن اللي هو فيرست فانكشن ذات واز كولد هي كانت ايه. بعد كده بيجيب لكم نفس السكند فانكشن ذات واز كولد، بعد كده ثيرد فانكشن واز كولد، بعد كده لاست وان اللي هو that specifies where is the problem from، اللي هو اللاين اللي هو الاخير ده اللي هو اللي بيقول اللي هو في مشكله في يعني اللي هو الفايل اللي هو اللاين يعني اللي هو خلى فيه مشكله في الكود.
هو هنا بيسبيسيفاي الدايركتري بتاعته. فالطريقه اللي هو الواحد عايز يعرف لو عايز يعرف حاجات اكتر عنه، وبس في لوكال فاريبلز اللي هو يشوف اللي هو النيم، يعني النيم بتاع نفس الفاريبل، اللوكال فاريبلز دي ايه بالظبط او كده. فبس نظبط بقى الموضوع ده. حاجات مش لازم تعرفوا، مش مهم ان انتوا تعرفوا المشكله اتحلت ازاي، مش لازم دلوقتي يعني، برضه هنرجع لها وقت تاني يعني. بس انا كنت عايز اوريكم بس الموضوع كان شكله عامل ازاي. فبس فهنا هنا كل الحكايه اللي هو اليو ار اس راحت لهلو اف 1، هلو اف 1 راحت لفانكشن اسمها هوم عملت كل اللي هي عملته، اللي هي عملت هلو. بس هي دي الحكايه. فسو فار سو جود. الفكره بقى في ايه؟ دلوقتي يعني انتوا عندكم الايديا اللي انتوا ازاي هاو تو كونستراكت ستاتيك ويب سايت. في تحبوا تكوني قبل الباب ولا براحتكم؟ ايه؟ ايه كده قلت لهم؟ ستاتيك ويب سايت معناته ايه بالظبط؟ معناته اللي هو يعني زي ويب سايت، كل اللي هو بيعمله اللي هو بياخد فايلز من السيرفر وبيديسبلاي فور ذا كلاينت. ف يعني such ويب سايتس دي ما يعني ما عندهاش database access، ما عندهاش processing، ما عندهاش اي حاجه. كل اللي هي بتعمله اللي هي يعني زي تاخد فايلز وتروح بعتها تاني للكلاينت. فبس فالفكره كلها بقى اللي احنا عاوزين نزود بقى بروسيسنج على نفس الكود. فعادة بيكون في ايه؟ دلوقتي ليتس سي اللي هو يعني في اللي هو الاكزامبل اللي هو دايما اللي بقوله اللي هو لو واحد بيوثنتيكيت، او لو واحد بيكتب اليوزر نيم وباسورد وعاوز يعمل عاوز يتشيك اجينست حاجه معينه. ف ايه اللي بيحصل عاده؟ ان هو الواحد بيخش على الويب سايت، بيخش على اليو ار ال الاول، بعد كده في اليو ار ال ده بيكون بعد ما يدوس انتر يعني بيبعت له بيج بيكون فيها اللي هو ال HTML فورم. ال HTML فورم ده اللي هو بيكون فيها يوزر نيم وباسورد وكابتشا وما اعرفش وات ايفر ايه اللي موجود يعني مش مهم. وهنا اوكي ليتس سي. فهنا الفكره كلها اليوزر هنا بينتر نفس اليوزر نيم والباسورد ويدوس اوكي. upon entering نفس الاوكي بيروح للسيرفر، بيروح لليو ار ال ده فعلا، بس في زي اديشنال بيلود موجود. الاديشنال بيلود موجود ده اللي احنا نقدر ناكسسه من هنا علشان نعمل البروسيسنج بتاعنا. فالاديشنال بيلود انا هوريكم يعني ان رياليتي او براكتيكلي سبيكينج في الويب سايتس عامه بيكون شكله عامل ازاي من خلال البراوزر يعني. بس هو عاده يعني هو بيكون فيه تو فورمز ليه، يا الا حاجه اسمها اللي هو HTTP GET فورم سوري HTTP GET ريكوست و HTTP POST فورم. ال HTTP POST فورم هو الحاجات اللي هي يعني that you access، اللي هو يعني ساعه لما الواحد يدخل اليوزر نيم والباسورد بتاعه في الفورم في جوه الويب سايت. فبس فدول بيكونوا في البادي بتاع بلاش يعني سيبكم من الكلام ده. انا هوريكم عشان ما اغلطكمش، هوريكم رياليتي الموضوع شكله عامل ازاي.
يو ار سايز دماغكم؟ خلينا يو ار سايز. هنا النتورك هنا التاب اللي انا فتحتها دي بتبين ايه بالظبط ايه الريكوست اللي بيتبعت للسيرفر. اوكي؟ فانا هنا اوكي سيبكم بقى من البتاع اللي فوق دي خالص. خلينا في خلينا في اوكي. اللي بيحصل ايه؟ اللي بيحصل اللي هو دلوقتي انا رحت كتبت اليوزر نيم والباسورد بتاعي، فهو اوتوماتيكلي هو يعني هم اوريدي السيرفر بتاعهم كان بعت للبراوزر بتاعي اليو ار ال ده من غير ما انا انتر بقى كل الكلام ده. يعني كل الحكايه اللي هو السيرفر بتاعهم اول لما انا كتبت hotmail.com فهو it redirected me من غير as a user، يعني انا مش دريان باللي بيحصل، هو it redirected me to that URL. ده seamless redirection يعني. فبس هنا يعني some parameters يعني بتتبعت من البراوزر للكلاينت، يعني that's not interesting دلوقتي بالنسبه لنا، بس what is interesting is the following. دول سيبكم بقى برضه من الحاجات، في حاجات اديشنال يعني مش مشكلتنا دلوقتي، بس هو ده المهم. دلوقتي السيرفر بتاعهم بيعرف ازاي اللي هو او ازاي هو بياخد الريكوست. بيكون في some parameters اوكي هو مديفاينها في الفورم. هو بيقول للبراوزر اول لما انا ادخل اليوزر يعني يدخل فاليوز جواها دي ويدوس سبميت، فدول المفروض البارامتر ده والبارامتر ده هيتبعت للسيرفر. البارامتر ده بيهولد الفاليو اللي هو الفاليو اوف ذا يوزر نيم which is the email، والباسورد هو ده. فبس وبقيه الحاجات دي هو بيكون محتاج حاجات تانية يعني، بس هو يعني مش مشكلتنا دلوقتي، هو ده يعني ده المهم بالنسبه لنا. فبس فلما السيرفر بياخدها بيقدر ياكسس نفس الفاريبلز دي عن طريق اللي هو بينسبكت البادي بتاع نفس الريكوست. فده اسمه يعني نفس النوع من ده اسمه ده اللي هو بوست ريكوست. ففين البوست ريكوست؟ ايه؟ اهو البوست ريكوست مكتوب هنا. فهو يعني ده ان ناتشل معناته ايه؟ هو بيسبلاي البارامترز والفاليوز بتاعتها في البادي نفسه، في البادي بتاعت المسج. فهو مش بيبان هنا اي حاجه في اليو ار ال. النوع تاني من نفس الريكوست اللي اسمه جات ريكوست. هوريكم مثلا كده. باي ذا واي ده واحد من الويب سايتس اللي احنا عاملينه.
expected less than all p values. Okay, p values. اوكي. النوع تاني من الريكوست اللي هو البارامترز نفسها جوه اليو ار ال. فاكشلي هو مش موجوده في البادي، مش موجود فيه اي حاجه. يعني كل حاجه موجوده هنا. فانا لو انا يعني از ويب ابلكيشن، انا لو انا عايز اريتريف اي بارامتر فانا بريتريفه من اليو ار ال. هو بيكون الفورمات بتاعته اللي هو ده عكس التاني صح؟ عكس ده، او هما يعني الاثنين مختلفين، والاثنين يعني تو ابروتشز كل واحد ليهم ابروتش. جيت از يعني ده للسيرش عشان حاجه عاديه، لكن التاني عشان مور سكيور فبيبعتها. بالظبط. هو بص، هو كذا سبب، يعني هو يعني في اكشلي هو ريليتد للسكيورتي وبلس كذا سبب. يعني في ليميتيشن برضه في الجات ريكوست اللي هو يعني الليميتس بتاعت البارامترز مثلا should not exceed I think 60K ولا حاجه كده، او البوست ريكوست هو اللي بيتبعت فيه عامه فايلز او ستريمنج لفايلز او الحاجات اللي هي الميديا. فبس فكل واحد ليهم استخدامات. فهنا زي ما انتم شايفين اللي هو from creation date اللي هو الديت نفسه، وهو ما بين البارامترز في and، فهو and كذا equal ما فيش اي حاجه and كذا equal كذا and كذا equal كذا. فبس فدول الاثنين تايبس. فريتيرنينج باك للاكزامبل بتاعنا، فلو احنا عاوزين نعمل calculated for example سوري معلش في حاجه برضو هو الفكره بقى البارامتر نفسه ايه يعني ازاي الفرق بقى ما بين نفس اللي هو يعني في حاجتين في اليو ار ال، في اليو ار ال والبارامترز بتاعته. اللي بيفرق عنهم باي كونفنشن الكويشن مارك. فبس فلو احنا عاوزين في الاكزامبل بتاعنا نعمل ليتس سي جات ريكوست بيقول مثلا اللي هو x1 equal 3 and x2 equal 4. يعني هنعمله باسنج للبتاع ده بالطريقه دي، للويب ابلكيشن بالطريقه دي. فاحنا ممكن دلوقتي نعمل الاكزامبل ده. let's say الاكزامبل ده بيعمل ايه بالظبط؟ هو بياخد x1 و x2 وبيأد them together وبيريتيرن الريزلت. وهنعمله مره بالبوست. هو يعني تكنيكلي الفرق بس هيكون في هوريكم الفرق يعني مش اوكي. هنتويكت برضو في اكزامبل تاني مع بعض بس بعد ما نخلص الموضوع ده. هو بيزيكلي علشان انا اكسس الجيت بارامترز اللي هي اي حاجه اللي هي بعد الاند سوري بعد الكويشن مارك بستخدمها بدوت جيت. هو اوتوماتيكلي جانجو بيحطها في حاجه اسمها ديكشنري. الديكشنري ده بريتريف الفاليو بتاع فيه ازاي؟ بقول له انا عاوز الفاليو اللي هو بتاع x1 زي ما موجود كده دلوقتي.
فانا يعني x1 دي هيكون فيها لو انا عملت كويري لنفس الموضوع ده هيكون x1 فيها 3 وx2 هيكون فيها 4. فاكوردنجلي انا باخد نفس الفاليوز دي بحولهم لانتجرز. ليه؟ لان الفاليوز عامه كل الفاليوز اللي هي باخدها من الكلاينتس بيكونوا في سترينج. فانا I need before making any mathematical operation I need to cast it لحاجه لانتجر او فلوت او ايا كان علشان اعمل ريزلت وبعد كده accordingly return بعد كده accordingly ابعت return الريزلت في الريسبونس. انا بعمل التعمير ده بيطلع لي الايرور اللي بيطلع لنا في الاول. اوكي ما انت اعمل import views. اعمل import views في اليو ار الز. ممكن نخلص انا اقول لكم على حاجه لذيذه. احنا هنخلص الاكزامبل ده وبعد كده يعني ممكن نكمل في المره الجايه. وممكن مين برضو انا ابعت لكم يعني سامبل ممكن لو عايزين تعملوها في البيت يعني لو عندكم وقت وندسكس المره الجايه. اوكي هو الريزلت هنا بقت بسبب وبس. فهو ده بالنسبه للحكايه. كل الحكايه على عشان سويتش باك للبوست هنغير الجت نخليها بوست بس. ف البوست ده انه حد يدخل رقم على بالظبط في البادي بالظبط في الفورم نفسه. فبس فهي دي الحكايه. فحد عنده اسئله دلوقتي سو فار؟ هو في شويه حاجات ثانيه يعني موجوده يعني ديريفيشنز من الاكزامبلز ده بس ايه رايكم اللي هو يعني انا ممكن اديلكم شويه ثوتس كده احطها يعني على جروب وبس اللي عايز يعملها المره الجايه وندسكس توجذر. بس يعني ايه الكلام؟ ايه رايكم؟ سهل ولا مش كده ولا؟ لا هو كله كلام جديد فتعود عليه. ما لا عادي. هو في الاول هو عامه في اي حاجه في الاول يعني الواحد بيقابل يعني مشاكل. يعني الفكره كلها اللي انت you break the ice. once you break the ice خلاص. import views. بص